السلام عليكم، طابت أوقاتكم بكل خير. اليوم غادي نعطيكم فكرة بالنسبة للناس اللي عندهم وليداتهم ما تيبغوش ياكلوا حبوب اللقاح. أول حاجة عندنا 150 غرام جوز الهند. هذا أنا حضرته بيدي، سبق ونزلته لكم في القناة. ملعقتين كبار حبوب اللقاح ضفناه هنا كمضاد للالتهابات والتورم، مهم للكبد والجهاز المناعي، وتيهنينا من البكتيريا والفطريات والجراثيم المعوية، تيقوي القلب وتيقلل الحساسيات، مهم للعظم وتيزيد الطاقة. ملعقة كبيرة خروب تيحمي من مرض السكري، وأيضا مهم للناس اللي عندهم مرض السكري، تيحميهم من أزمات سكر. وأيضا الخروب غني بالبروتين والفيتامينات والمعادن بحال البوتاسيوم والكالسيوم والحديد والمغنيسيوم، يعني الخروب مهم لنا ولوليداتنا. ملعقة كبيرة نبق، هذه حبوب اللي تتكون من شجر السدر. النبق الغني بالبوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم والحديد والفوسفور ومجموعة من الفيتامينات ب وفيتامين ه وجيم. ملعقة كبيرة زبدة الفول السوداني أو الكاوكاو اللي تتساعد على تعزيز نمو البكتيريا المفيدة في الأمعاء، يعني مهم لصحة الجهاز الهضمي. وإذا عندكم الحساسية من الفول السوداني ممكن تعوضوه بالطحينة أو بأملو إذا متوفر. ملعقة عسل لتعطي الطاقة وريحنا من الإرهاق. ودابا تنحاول نجمعو وندخل العناصر مع بعض. هنا كيف تتشوفوا حبوب اللقاح بدا يندمج مع انا عندي طري. اذا عندكم قاصح شوي ماشي مشكل، بمجرد تعملوها كويرات وتخلوها ترتاح غادي يرطب لداخل. وهنا تنعملهم كويرات. البنات الخروب والنبق وبزاف الحبوب والاعشاب انا تنضيفهم في الحلويات وفي الخبز وفي اي حاجه. حاولوا تستعملوهم في الاكل تاعكم باش تستافدوا اكثر وما تحتاجوش المكملات الغذائيه. وهنا عندي السمسم او الزنجلان، لكن هاد المره استعملت الاسود. ممكن تستعملوا اللي متوفر عندكم، زنجلان العادي او رقائق اللوز او شوكولا، يعني حسب الذوق. وهنا عندي قويرطات تنزل فيهم الكويرات اللي قديت وتندخلها الثلاجة لمدة ساعتين. البنات كيف عارفين ديما تنعطيكم افكار وانتم غيروا المكونات حسب المتوفر، يعني اللي متوفر عندكم في الدار، لان الاكل الصحي راه ما صعيبش، يعني عينك ميزانك في كل شيء وتبدلي وتزيدي وتنقصي كيف ما حبيتي. مثلا اذا ما متوفرش جوز الهند ممكن تعوضيه بدقيق اللوز، اذا ما متوفرش العسل ممكن تعوضيه بعجين التمر، وهكذا. المهم هو تفرحي وليداتك وتبعديهم على السقاطه.
وهذه وحده حبيت نفتحها قدامكم تشوفوا كيف جات متماسكه وفي نفس الوقت هشيشه. نتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتعجب وليداتكم، وتنحب نقولكم شكرا من القلب الى القلب على المتابعه وحسن المشاهده، ودمتم بخير وسلامه.